الله وبركاته. حبايب قلبي الغاليين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. لو اول مره تشوفوني، انا مطبخي بشيحه. يا ريت ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه. النهارده معايا الاكله المحببه لقلب الاطفال قوي بطريقه جميله. اعرفكم ازاي تعملوا العجينه هشه، لان سعر البيتزا بقى بره فظيع. فانا بصراحه عملتها في البيت وبكل الخضار اللي موجوده عندي، طلعت احلى بيتزا وعجينه هشه ولونها فاتح كمان. يلا بينا نشوف عملنا ايه. كيلو من الدقيق، عليه باكو من البيكنج باودر، عليه نص معلقه صغيره من لا اسفه، كيلو دقيق، عليه كيس خميره، عليه ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر، عليه معلقه سكر ممسوحه، عليه نص معلقه صغيره ممسوحه من الملح، عليه 3 معالق من الزيت، عليه علبة زبادي، عليه معلقة كبيرة مليانة من المايونيز، وكمان معلقة زبدة متدوبة، يعني تكون بدرجة حرارة الغرفة أو مسخناه، يكون يدوب كده دابت على النار. ده المايونيز اللي احنا عاملينه مع بعض في فيديو أول امبارح، يعني الفيديو اللي قبل ده. عملت طريقة عمل المايونيز وكان سهل جدا، وشوفوا بعد ما قعد في التلاجة تقل ازاي. ومعلقة خل. كل المقادير بتاعتي هسيبها لكم في صندوق الوصف اللي هو العنوان، اضغطوا عليه هيدخلكوا على مكونات الوصفه اللي احنا عاملينها. هقلب كل ده مع بعضه، ومعايا كوبايه او كوبايتين ميه دافيه على حسب نوع الدقيق اللي انت مستخدماه. خلي جنبك كوبايه ميه دافيه، ولما تخلص هاتي غيرها، عشان انا معرفش الدقيق بتاعك هياخد سوائل قد ايه. تمام، نقول تاني المقادير مع بعض. كيلو دقيق، باكو خميره، ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر، معلقه كبيره ممسوحه من السكر، ربع معلقه صغيره من الملح، علبه زبادي، معلقه مليانه مايونيز، معلقه مليانه خل، وكمان 3 معالق زيت ومعلقه زبده. بقلب كل ده مع بعضه كده بميه دافيه لحد ما اشوف، بنزل ميه تدريجيا لحد ما العجينه معايا تبقى زي ما انتم شايفين طريه وناعمه جدا على الرخامه. هحطها وابدا اعجن فيها لمده 10 دقائق، وده سر نجاح اي عجينه، هي كميه او طول مده العجن. آه ليه حطيت خل؟ بيدي لون فاتح للعجينة، وكمان بيدي هشاشة جامدة للعجينة. في ناس بتحط بيض، بس الصراحة انا ما بحبش البيض خالص في البيتزا، فبجرب بحط مكانها معلقة الزبادي ومعلقة المايونيز، بتديني نفس عجينة البيضة في البيتزا. بس بعجن بقى كل الكمية دي معايا. اي خضار عندك، انا كان عندي فلفل الوان، كان عندي طماطم وفلفل وزيتون، كان عندي كيس ميكس جبن، كان عندي شوية جبنة مشللة، ودي جبنة سوري بتساعد على المطة بتاعة البيتزا اللي أولادنا بيحبوها في المحلات بره. عجينة البيتزا تقدر تحطيها تخمر لمدة 3 أيام وتستخدمي منها في التلاجة، ما بيجرالهاش أي حاجة. عجينة البيتزا كل ما قعدت خمرت، كل ما طلعت معاكي نتيجة احلى. يعني كل ما مدة الخمر بتاعها قعد بزيادة، كل ما نجاحها وهشاشها بيكون احسن. تقدر تحتفظي بيها في الفريزر كعجينة متماسكة لمدة شهر. جبت بقى البيتزا السريعة، الصلصة بتاعت البيتزا السريعة، وهي الصلصة اللي هي البيوريه اللي بتتباع في المحلات. حطيت عليها شوية من زيت الزيتون، معلقة مليانة، حطيت زعتر وحطيت روزماري، حطيت سكر وفلفل أسمر وملح، وكمان قلبتهم مع بعض. ادي الجبنة المشللة وادي الجبنة الميكس. كان عندي حتة لحمة عصقتها، يعني حوالي ربع كيلو. وما عندكش خالص مفيش مشكلة، انا البيتزا اللي هي الميني بيتزا الصغيرة هعملها من غير خالص اي لحوم، تبقى جبن وكمان هتبقى خضار بس. العجينه دي قعدت معايا يجي ساعتين. زي ما قلت لكم ما تقلقوش من بالذات في البيتزا، لو مده مده الخمر بتاعها زاد مفيش مشكله. دهنت كل الصواني اللي عندي بسقطه صغيره من الزيت، وبسم الله ما شاء الله عملت معايا 4 بيتزات وسط، وكمان عملت معايا 6 أو 7 من الميني بيتزا. فالكيلو بيطلع معاكي كمية بيتزات، يعني أحجام حلوة، الأحجام الوسط اللي انتوا شايفينها دي. بس بقى بقعد بقى كده اكور الكور الصغيره خالص دي للميني بيتزا، ولكل صينيه بتاخد حوالي كوره كده وسط. وادي اللي هي الصينيه اللي هحط فيها الميني بيتزا. هبططها كده، يا اما هجيب النشابه وهفرد على الرخامه، وده اسهل لي بصراحه، لانها بتتساوى معايا وبتكون مظبوطه جدا لما بتعمليها بالنشابه. بس تاخديها بقى الحجم اللي انت عايزاه، كبير صغير. خلي حجم العجينه في السمك بتاعها 1 سنتي، يعني مش عايزاه كبير قوي، علشان هي لسه هتخمر تاني وبتنفش كمان في الفرن. بسيبها قبل الخبز بمدة 10 دقايق ترفع شوية،
علشان تبقى متساويه معايا. وبجيب طبق كده بقطع بيه علشان تطلع برضو الدوران بتاعي متساوي زي بتاعت بره بالظبط. فبجيب اي حاجه عندي، اي حجم انا عايزاه من البولات او من الكوبايات، بعمل منها دايره متساويه. لو مش هتعرفي تساوي بالنشابه تقدري تعملي كده بالطبق. هخلص بقى الكميه كلها وهوريها لكم في النهايه حجمها عامل ازاي. ادي كده التانية بقى بتاعت اللي هي الصواني الوسط. بفرد كده بالنشابه ورا وقدام كده وشمال ويمين لحد ما اخد الدوران المظبوط بتاع الصينيه بتاعتي، وبقوم حاطه كده في الصينيه ومكمله فرد بايدي. انا بقى بسيبها تخمر في الصينيه دي تاني لمده 10 ربع ساعه كده، من 10 دقايق لربع ساعه. بسيبها تاني تخمر كده قبل ما ادخلها الفرن. وكمان عندي خطوه كده مهمه قبل ما بحط الجبن، بدخلها تتشمع شوية في الفرن. مش على طول بحط الجبن وهي عجين كده وادخلها، لا، بدخلها بعد ما بحط الصلصة عليها في الفرن من تحت، يا دوب تتشمع بس وتشم النار وتشد العجينة تشد نفسها شوية، وبقوم مطلعها حتى الجبن عشان الجبن بتاعتي لما بتاخد وقت في الفرن بتنشف. بس عشان ده سؤال لحد قال لي قبل كده انا عملت البيتزا ونشفت مني كجبن. يعني الجبن خدت لون جامد. اولا ووطي الوش من فوق خالص، الفرن من فوق وطيه، وكمان اللي هي الشوايه وطيها، وكمان سيبي العجينه تخش تتشمع بالصلصه قبل ما تحطي الجبن. يا دوب بس تمسك نفسها وتحسي ان العجينه مسكت نفسها كده، تقومي مطلعه حاطه الجبن ومدخلاها تاني، بتفرق جدا في التسويه بتاعتها. بخرم كده بالشوكه علشان ما تنتفخش معايا في الفرن، وعلى طول بدهن بقى بالصلصه. ودي شكل الميني بيتزا اللي انا عملتها. طلعت معايا حوالي 6 ميني بيتزا و4 وسط، وفي صينية، يعني في 3 وسط وواحدة كبيرة، في صينية من الصواني دي كبيرة. لا، هي طلعت معايا 8 ميني بيتزا و3 وسط وواحدة كبيرة. ودي الصلصة اللي هي السريعة بتاعة او نسيت اقول لكم كمان ان انا حطيت على الصلصة دي بودرة توم. يبقى حطيت بودرة توم وزيت زيتون معلقة، وحطيت بصل بودر، وكمان حطيت زعتر وروزماري وسكر وملح، رشه بسيطه بس السكر ورشه بسيطه من الملح. بدهن ده كده كل الصواني اللي معايا بدهنها وهدخلها الفرن تتشمع بس كده، وهقوم مطلعاها بقى نحط عليها ميكس الخل. جربوها بالخل ومعلقه واحده بس خل، بتدي هشاشه، وكمان المايونيز بيديها طعم حلو قوي. هنا بقى انا بوريها لكم، هي اتشمعت اهي في الفرن شويه ويا دوب ماسكه نفسها ان انا حتى اعرف اقلب العجينه. بس هرشها بقى بالجبن، وهحط بقى الطماطم والفلفل والزيتون واي خضار عندك انت حابه تحطيه، مفيش مشكله. انا بحط شويه جبن في ارضيه البيتزا علشان تمسك معايا الخضار اللي هينحط. كل واحد على حسب هو عايز يرص ازاي او عايز يعمل ازاي. انا على طول هقوم حاطه كده شويه رشه بسيطه بس من اي جبن عندك بتمسك معاكي الخضار الموجود. هرص الطماطم مقطعاها جوليان والفلفل زي ما انتم شايفين كده، وعلى طول هنزل بالزيتون وهغطي الوش بقى، وهحط كمان شويه لحمه مفرومه على كل حبه فيهم. مش حابه تحطي ممكن بالخضار كده مفيش مشكله لو انت برضو عايزه توفري اكتر. وبنزل بالجبنه تاني الميكس، وبقوم نازله تاني بالمشلله، وبس كده. وبدخلها الفرن بقى على الشبكه في الرف الوسطاني، مشغله برضو من تحت وموطيه الشوايه من فوق علشان عقبال ما تكمل السوا بتاع القاعده بتاعتها من تحت ما تكونش الوش نشف معايا في الجبن. بحط اهو شويه من اللحمه المفرومه بوزعهم، وطلعي كده على الاطراف عشان دايما الاطفال بيرموا الطرف، وفي ناس كتير الطرف بينشف منهم علشان انتي مش بتسيبيها تختمر لتاني مره. كمان بتبقي السمك بتاعها رفيع، لا هو خلي السمك بتاعها 1 سنتي، هتكون معقوله حتى لو اختمرت تاني يعني. وادي الزيتون ما كانش عندي مخلي، فجبت اللي هو فيه بذر ده وانا اللي قطعته يعني بايدي بس. ورحت موزعه كده منه حبه، وعلى طول هقوم نازله بشويه من ميكس الجبن. على فكره انتوا ممكن لو جبتوا البيتزا دي من بره الاربع بيتزات دول هيعدوا ال 200 جنيه. على فكره انا في البيت كلفتهم بقد ايه يعني، مدخلتش بالظبط يعني في 100 جنيه لو عاملاها خضار بس من غير لحم. الاربع بيتزات دول كلفوني 100 جنيه في البيت، كيس الميكس الجبن وكيلو الدقيق والصلصه عندك في البيت، الخضار عندك في البيت. لانها بره بجد الاربعه دول معديين ال 200 جنيه. ففي البيت انت عاملاه بحاجه نظيفه، ما عندكيش لحمه تقدري. انا عملت الميني بيتزا من غير اي حطيت لحمه خالص، حطيت خضار بس اللي هو الفلفل والطماطم والزيتون والجبنه، ما حطيتش حاجه ازيد من كده.
فتقدري ان انت بس تعمليها بالخضار، ان انت تفرحي اولادك، لان هم فعلا بيحبوا الاكل بتاع بره قوي بطريقه فظيعه يعني. وحرام احنا بصراحه يعني الدنيا مبقتش مستحمله ان احنا نشتري اكل كمان من بره، بقى عاملاه في بيتك وحاجه نظيفه. دي بقى الميني بيتزا بعد ما طلعت شايفين عامله ازاي، انا ما حطيتش اي لحوم خالص، عاملاها بالخضار بس. القاعده من تحت حلوه ازاي، بديها برضو تشميعه قبل ما بعمل اي حاجه فيها خالص، فدي بتفرق جدا في السوا بتاعها بعد كده. طريه قد ايه، الطرف كمان بالذات طري عشان الاطفال ما يرموهاش وبيهدروا منها. الجبنه خطيره لاني انا ببقى موطيه الشوايه من فوق وسايباها تستوي بقى براحتها على الحراره بتاعه الفرن، فبتبقى طريه معاكي والجبن بتسيح وما بتنشفش. وادي كمان البيتزا الكبيره بتاعتي هي باللحمه المفرومه، ممكن تعمليها ساده زي ما قلت لك. بحطها كده على طبق التقديم. ودي كانت البيتزا الوسط بتاعتي. هقطعها بقى كده، شايفين العجله او السكينه بتمشي فيها بكل سهوله ازاي، لانها مش ناشفه خالص، طريه وقد ايه الجبن سايحه فيها وحلوه قوي. اتمنى تجربوها زي ما انا عملتها كده بالظبط. لو لسه متابعاني لحد الان يا ريت ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه وتفعلي زر الجرس. وكمان تعملي اللايك عشان هو بيرفع الفيديو لناس كتير يشوفوه. المشلله دي جبنه سوري بس خطيره قوي، بتدي طعم حلو قوي مع الميكس. لو انت مش عايزه تحطي ميكس بس، او لو انت عايزه مطه اكتر في الجبن، الاطفال قوي بيحبوها تمط كده زي بتاعه المحلات. اي زي ما انتم شايفين مفيش اكتر من كده حلاوه يعني. بس الفيديو اللي عجبكم ما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب للقناه وتفعيل زر الجرس. دمتم بألف خير وربنا يديمكم نعمة في حياتي. هسيب لكم المقادير كلها في صندوق الوصف. مع السلامة.